عن رده على ما قيل عنه من قبل كبار النجوم، وعودته للون الغناء المفضل بعد فترة من التجارب المتنوعة. وأيضا كلمنا عن جديده. ما المزيد مع الزميلة سهى الوعد. ظنيتك سنة ما بيبي بعد كل الكلام شو عليه. يسعد صباحكم مشاهدينا، اهلا وسهلا فيكم معنا. اليوم عندنا مفاجأة مرة حلوة ولقاء كلكم تحبوا انكم تشوفوه، هو لنجم منورنا في جدة اكيد الشامي اللي معنا اليوم. اهلا وسهلا فيه. حبيبة قلبي، اهلا فيك. نورنا. نور نوركم ونور البلد يلي معبي الدنيا صراحة. انت طبعا شايف اليوم كيف الجمهور مرة كبير، كلهم جايين عشانك، مسؤولية مرة كبيرة صارت بكل الوطن العربي. قديش تحس بهذه المسؤولية وقديش تقلق منها؟ الأهم إني أنا حاسس مسؤولية على صعيد المملكة اليوم، لأنه أول حفلة، وهذا الشيء كثير مهم بالنسبة لإلي وشرف لإلي كفنان بقدم الأغنية الشامية العصرية اليوم على مسارح المملكة. فإن شاء الله تكون تجربة ناجحة والجمهور يكون مبسوط ونعاود ونضل نعيدها للأبد. أنت انتشرت بالأغنية الشعبية العصرية والناس مرة حابينك فيها، بس حاسس إنه شوية بدك تجرب ألوان ثانية، جنرات مختلفة. أنا جربت، أنا طلعت عن المألوف بهي السنة، طلعت عن المألوف بتحت سابع أرض، شاركت مسلسل مع النجم تيم حسن، وكمان جربت أطلع عن المألوف بأغنية جيناك والحمد لله هلا حتسمعي الجمهور كله عم بيغنيها. وجربت أطلع عن المألوف مع النجم نجم الجيل تامر حسني، وقدمنا الأغنية المصرية والشامية مع بعض. واليوم بالأغنية القادمة حأرجع لحالي لأنه اشتاق لجمهوري، بس دائما لازم كل فترة نطلع من حالنا شوي، نجرب اشياء ونشوف نحن طاقاتنا الموسيقية وين بتاخدنا. بجوز نصيب بجوز نخيب، بس الأهم إنه نحن دائما عم نقدم شيء جديد ومميز للجمهور. في مطالبات كثير بديو لازم من بعد الأعمال الناجحة اللي صارت، فمين على بالك ديو؟ لو كان صوت نسائي مين حيكون؟ يعني صراحة في كثير أسماء أتشرف إني أنا أنزل معهم بعمل واحد. سلطان الطرب أبو وديع، بتشرف بأصالة نصري. طبعا سمعت حكيت عنك حكي كثير حلو بالمؤتمر. ست الكل، ست الكل، ما اطيب قلبها وقديش داعمه، ويعني نتعلم منها نحن صراحة. عبالي كثير اسماء يعني، وممكن القيصر كاظم الساهر والى اخره. ان شاء الله هيك ممكن بالمستقبل، ما بتعرفي شو ممكن يصير. انت محظوظ لانه هم كلهم يحكوا عنك حلو، هذا الشيء كثير حلو. مو سهل انه فنان جديد وشاب يقنع النجوم الكبار بحاله ويكونوا بيحكوا عنه دائما بشكل ايجابي. خليني اسالك على الانتاج اليوم. انت بعد هذه النجومية الكبيرة والشعبيه الكبيرة بالوطن العربي لا زلت من غير شركة انتاج كبيرة، قادر تكمل بعد هذه النجومية او جالس بتبحث الموضوع؟ لا لا ولا ممكن انه انا ما كفي انتاج لنفسي، لانه انا شغوف بمهنتي، بحب انا اتابع مرئياتي وصوتياتي وموسيقتي بادق تفاصيلها وانتجها بنفسي، وباليوم اللي ما حقدر انتج موسيقتي رح اوقف. احكي لنا شو جديد عندك اخر شيء؟ هلا في عندي غنية جاية ان شاء الله من كلماتي والحاني ولاول مرة من توزيعي. هذا العمل رح يجمع كل طاقاتي الموسيقية بعمل واحد، ورح تكون عودة الشامي لأسلوبه الأساسي اللي الناس حبته فيه بعد عدة تجارب المميزة اللي أنا عملتها. فإن شاء الله هيك يا رب تعجبهم، بالإضافة إنه عامل أشياء كثير مميزة بالفيديو كليب، فبعتقد إنه هي نقلة نوعية. أكثر شيء الناس اشتاقت لك فيه ولا أنت تحبه وحبيت نفسك فيه؟ لك أنا كثير بحب هويتي وموسيقتي وما بحب كثير بعد عنها، وبحب إنه الناس متعلقة بهوية الشامي لأنه بيعتبروها هوية الشامي بين قوسين. أنت بتعرفي قديش مميز إنه الفنان يكون في له لونه الخاص واللي بيميزه، فلهيك لازم ضل محافظ عليه لجمهوري. نورتنا، شكرا لك حبيبة قلبي. النور نوركم، وأنا بحبكم كثير، وإن شاء الله أول حفلة مش الأخيرة.